السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم فراويرة الغندور، والنهاردة هنتكلم عن كورس الأساسيات للغة الألمانية Grundlagen der deutschen Sprache. والنهاردة هتكون أول محاضرة. الكورس ده هيبقى عبارة عن 3 محاضرات. النهاردة الجزء الأول، والمفروض هينزل إن شاء الله بكرة الجزء التاني، وبعده هينزل الجزء التالت. جميل جميل. فركزوا معايا لان الكورس ده هيكون مهم جدا لاي حد ما يعرفش اي حاجة عن الالماني او عنده مشاكل في النطق، عنده مشاكل في الاساسيات وهكذا. تمام. Willkommen zu unserem Deutsch Kurs، ويلا بينا نبدأ. تعالوا نعرف الاول قبل ما نبدأ اي حاجة هي ايه مستويات اللغة الالمانية. تمام. Die Niveaustufen der deutschen Sprache، اللي هي المستويات اللغة الالمانية. احنا بنعملها ازاي او بنسميها ازاي؟ تمام. طبعا مفيش حاجة اسمها المستوى 1، المستوى 2، المستوى 3. مفيش الكلام ده، مش موجود في التقييم الأوروبي بتاعه. تمام. اللي موجود ايه؟ موجود أول حاجة دي Grundlagen، اللي هو الأساسيات. ده نظام حد مستواه A0 ما يعرفش أي حاجة عن الألماني خالص، بنبدأ معاه من الأساسيات. طيب ممكن الكورس يوفر لك ده، ممكن مثلا تلاقي حد على اليوتيوب شرحه، وممكن تلاقي مثلا اي تطبيق يعلمك اساسيات اللغة دي، هي اللغة دي بتتكلم عن ايه اصلا. كل الكلام ده بيكون موجود في الدي Grundlagen، بيعرفك عن اللغة لا اكتر ولا اقل. تمام تمام. بعد كده بتنتقل لمرحلة تانية، وهي المستوى الاول اللي هو ال A1. ايه ده يا فراغ، هو انت ليه مثلا بتنطق انجليزي هنا؟ هو بيتنطق زي الانجليزي؟ لا، لو هنتكلم عن نطق الالماني فالمفروض ان هو ده A1 A2 B1 B2 C1 C2. بس علشان احنا لسه ما خدناش ولا ارقام ولا حروف، فعشان كده بقول لكم بالانجلش. تمام تمام، عشان تفهموني بس. فمثلا عندي مرحلة المستوى الاول دي، او اي مرحلة بتتقسم لجزئين. الجزء الاول من المستوى اللي هو ال A11، والجزء الثاني من المستوى اللي هو ال A12. نفس الكلام موجود هنا في ال A2 في المستوى الثاني، بيبقى هنا A21 و A22 اللي هو ال A1 ال A2 الجزء الاولاني وال A2 الجزء الثاني. اي مستوى تلاقوه بيتقسم للقسمين دول. هنا برضو بناخد محتوى، وهنا بناخد محتوى، لحد لما في الاخر نخلصهم فنكون خلصنا المستوى كله على بعض. نفس الكلام بالنسبة للبي 1 والبي 2 اللي هو المستوى المتوسط، والسي 1 والسي 2 اللي هو المستوى اللي هو المفروض احترافي او قريب قوي من النيتيف سبيكر. جميل جميل. كده احنا فهمنا المستويات بتاعت اللغة. تمام. بالذات اللغات الأوروبية بيكونوا عاملين لها الترتيبة دي. في لغات تانية بتكون ليها تقسيمة تانية. تمام. فاحنا النهاردة بنتكلم عن تقسيمة الألماني كده. تمام تمام. يلا بينا نعرف احنا خلال ال 3 سيشنز دول احنا هناخد ايه الجروندلاجن اللي احنا هناخده. هناخد الكورس شبراخه oder Redamittel für den Unterricht. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ايه كورس شبراخه يا فراو؟ كورس شبراخه يعني لغة الكورس. انا لما ببقى مثلا مع الهير او الفراو او الاستاذ او الاستاذة اللي بيدوني كورس، هتكلم معاهم واقول لهم ايه. يعني مثلا لو انا عايزه اسال سؤال هسالهم ازاي. لو انا عندي سؤال هقولها ازاي. تمام. فهي دي لغه الكورس اللي هي الغدا ميتل. يعني ايه غدا ميتل؟ يعني مصطلحات. طب انا ليه يا فراو هتعلم حاجه زي كده؟ والله علشان احنا مثلا لما نيجي نخش على مستوى ال A2 احنا ما بنستعملش عربي خالص، بيبقى كاين اغابش. يعني ايه كاين اغابش؟ يعني ما فيش عربي. تمام. فبنبدأ في المستوى الأولاني ده واحدة بواحدة كده، نقلل العربي خالص لحد لما يبقاش فيه عربي. طب أنا هقلل العربي ازاي يا فرو؟ هقلله عن طريق إن أنا أعرف غدا متل كتير ومصطلحات كتير تأهلني إن أنا مع الوقت ما استعملش العربي، أبقى أنا عارفة معناها وعارفة بتتنطق ازاي، وجربتها كذا مرة وقلتها كذا مرة في السيشن مثلا، أو قلتها كذا مرة مع أي حد. تمام. ده يأهلني مع الوقت ان انا ما اتكلمش بالعربي شويه. طب هي لغه الكورس مثلا اللي انا بتكلمها مع المستر او الفراو او الهير اللي انا باخد معاهم لغه، هي دي يعني اللي هتخليني ما اعرفش اتكلم يعني مش هتكلم عربي تاني؟ قال لك لا، في مصطلحات احنا هناخدها يعني بتساوي المصطلحات اللي احنا بنقولها بالعربي.
سواء بقى في الحياة العادية او سواء هتقولها في الكورس مش هتفرق. فبالتالي ده اللي هنتعلمه. مش كله هناخده في الثلاث محاضرات بتوع الجوند لاجن. ف في مثلا الناس اللي بتاخد معايا كورسات انا بديلهم برضو غدا متل فوادن انتاغيشت، بديلهم غدا متل في المحاضرة علشان يتكلموا معايا او في دويتش غير اللي احنا هناخده النهارده. جميل جميل. طيب بعد كده هناخد حاجة اسمها داس الفابيت، الحروف الهجائية في الألماني. بعد كده هناخد ازاي بقى ننطق الحروف دي مع بعض لو انا جات لي مثلا حرف ال A وحرف ال O، وده اللي بيفسر الرقم 3 اللي هي الأوسشبراخه. وده ديفتونج. ديفتونج دي اللي هي الحروف المركبة اللي هي زي اللي انا قلت لكم عليها دي من شوية، والأوسشبراخه اللي هي النطق. معلش عذرا، النطق. طيب بعد كده رابع حاجة هناخدها وهي الفوخنتاجة، أيام الأسبوع. بعد كده خامس حاجة هناخد سالن، الأرقام. وسادس حاجة فابن، الألوان، فابن. بعد كده هناخد رقم 7 الارتكل، الأدوات. وهنعرف إن الكلمات بالألماني ليها أداة، وكل أداة بتتكتب بطريقة معينة وليها استخدام معين وهكذا. تمام؟ بس ده مش موضوعنا دلوقتي يعني، ده هيبقى مثلا الحلقة الثالثة. بعد كده هناخد البرسونال برونومن، الضمائر الشخصية. بعد كده هناخد آخر حاجة وهي الزاتسباو أو بناء الجملة. ازاي أعمل جملة من الصفر، ازاي أعمل جملة خبرية عادية، أو ازاي أعمل جملة استفهام، ازاي أعمل مثلا جملة أمر. كل ده هنعرفه في الجزئية بتاعت الزاتسباو دي. جميل جميل. كده فهمنا احنا هناخد ايه خلال فترة الجوهند لاجن دي. طيب تعالي بقى يا فراو، مش هنبدأ الأول كورس شبراخ خدمات الفوادين أونتاغيشت اللي انت قلتي عليها دي؟ قالك هو انت يا ابني تعرف تنطق الحروف أصلا لما أنا هبدأ معاك بالكورس شبراخ؟ قال لي والله أنا معرفش أصلا أي حاجة عن الحروف. طب ماشي، ما تيجي بقى نعرف أي حاجة عن الحروف. طب ماشي يا فراو، ما تزعقيش. حاضر مش هزعق، تعالى يلا مع بعض. عندي مثلا دي الحروف اللغة الألمانية. ايه الألوان اللي أنا عاملاها دي؟ الألوان اللي هي الحروف اللي هي تبقى رصاصي كده، دي فيها شبه من الإنجليزي. انجلش يعني شبه الانجليش. تمام. طب الحاجات اللي بالاصفر ما عدا اللون، ما عدا الاس دي، الاس هنا بتتنطق عادي على فكره، بتتنطق الاس بتاعت الانجليزي عادي. لكن حرف الحروف اللي هي محطوط عليها اصفر دي ليها اسم تاني وليها نطق تاني، فمختلفه. عشان كده انا معلمه لكم عليها بالاصفر. طيب يلا يا فراو نقرا الالفابيت بالراحه. بس هو في حاجه اسمها ان انا اقرا الالفابيت كده حروف انا معرفهاش ولا اعرف بتتنطق ازاي ولا الكلام ده كله؟ في حاجه الاول لازم تعرفها قبل ما اخش لك ان انا اقرا لك الحروف دي اصلا او اشرحها لك. ايه هي؟ اللي هي الدي فوكاله، الحروف المتحركه، والدي اوملاوت. دي اوملاوت دي حروف عليها نقطتين، الاوملاوت هي النقطتين دي. تمام. بس خلينا الاول نخلص الدي فوكاله علشان على اساسها هعرف انطق اي حرف. اي حرف من ايه؟ اي حرف من الحروف اللي هي بالرصاصي، لان احنا اتفقنا وقلنا ان الحروف الاصفر دي ليها نطق مختلف شويه. جميل جميل. طيب ايه هي الدي فوكاله؟ قالك والله الدي فوكاله عندي حرف ال A وحرف ال E وحرف ال I وحرف ال O وحرف ال U. تمام. ايه ده يا فراو، هما بيتنطقوا زي الانجليزي؟ قالك لا، انا بقولها لك بس عشان تبقى عارف. طب نطقها ازاي يا فراو بالالماني؟ تعالى معايا ما نشوف. هنا عندي حرف ده اسمه اه اه. الشرع اللي وراه هو ده تمام. تمام. بعد كده عندي الحرف ده ايه ايه. ايه يا ماما انتي عايزه ايه؟ هو ده. ايه يا فراو الكلام ده كله؟ ده هنا الدنيا اتشقلب حالها خالص. ايوه فعلا، ما هو الكونسبت ده موجود، هما ما بينطقوش الحروف دي بالذات، نطقها مختلف عن النطق الانجليزي، وده اللي بيميز نطق الحروف الالماني اصلا، وهنعرف ليه دلوقتي. طيب عندي هنا الحرف الاي. تخيل بقى ايه؟ حرف الاي بقى بيتنطق حرف الاي في الانجليزي. بيتنطق حرف الاي في الايه، في الانجليش. حلو قوي. طيب بعد كده عندي الحرف ده، لا او عادي ما تقلقش، او.
ايه ده؟ بعد كده عندي اخر حرف يو برضو يا فراو، قالك لا هتبقى او. عارفين كاجولو؟ او هو ده الاغنيه دي، كانوا بينطقوا الحرف ده وهم كانوا بيغنوا او. والاو ده يعني ايه الفرق بين الاو وايه الفرق بين الاو؟ الاو دي وانا بنطق كده انا شفايفي مفتوحه كاني عامله حرف الاو كده طالع مني هوا، جميل عشان انطق حرف اله دي او. او طيب. طب حرف الاو، او الاو دي انا بضم فيها بقي خالص بحيث ان مفيش هوا طالع اصلا من بقي، يعني ضمه بقي مطلعه صوت الاو. جميل، زي او او او. جميل كده، مفهوم الحته دي؟ تمام. طيب ايه فراو الكلمات اللي معاها دي؟ الكلمات اللي معاها دي امثله على نطقهم. جميل جميل، خلينا في الاخضر. يلا، زي ايه؟ عندي كلمه فاتا. فاتا يعني ايه؟ فاتا يعني اب. جميل جميل. طيب والايه هنا؟ الايه هنا زي كلمة بت. بايه؟ بت يعني ايه؟ بت يعني سرير. طيب هي زي كلمة باد على فكرة بالانجلش، بس هنا في دوبل تي بدلها. طيب بعد كده عندي ايه؟ عندي تيجا. تيجا يعني ايه؟ تيجا يعني النمر. طيب بعد كده عندي مثال على حرف الاو، بغوت. يعني ايه بغوت؟ يعني عيش او خبز. طيب بعد كده حرف الأو. حرف الأو عليه مثال زي كلمة شولة. شولة يعني ايه؟ شولة يا فراو يعني مدرسة. شولة يعني مدرسة. حلو قوي. طيب أنا بقى هستفاد ايه يا فراو من الحروف دي في نطق الألفابيت بالنسبة لأي حرف عادي من الحروف المتلونة بالرصاصي دي؟ قالك والله تعالى كده، عندي مثلا حرف البي. الحرف ده مش هو اسمه بي في الإنجليزي؟ ماشي، يعني هو ده نطقه العادي يعني ب ب ب ب ب طب انا بقى لما اجي انطق الب ب ب ب ده يعني ما تحس ان هو حرف ساكن؟ ايوه هو فعلا حرف ساكن يا فراو. طيب لو احنا بقى حطينا جنبه اي حرف من حروف الفوكال، وليكن حرف الاي، حرف الاو، حرف الاو، وحرف الاي، تعالوا كده اما نشوف هيتنطق هنا ازاي، وهيتنطق هنا ازاي، وهيتنطق هنا ازاي. هتلاقي في كل الحروف هنا ابتدى يتحرك، ابتدى يبقى ليه صوت. فاذا الحروف الدي فوكال دي بتعمل لي صوت للحرف الساكن، فتميز لي اللغة ذات نفسها. جميل جميل. طب ماشي يا فراو، تعالي انطقي لي كده اللي انت قلتيه ده من شويه. يعني مثلا عندي البي مع الاي، ب اي بي، ب اي بي. طب ماشي نروح عند الاو، ب او بو، ب او بو. طيب هنا مع الاو، ب او بو، ب او بو. اوكي. طيب تعالوا عند حرف الاي، ب اي بي، ب اي بي، وهكذا. ايه ده؟ ب بو بو بي. انا فعلا الحرف عندي هنا اتحرك النطق بتاعه وبقى له صوت. يبقى فعلا زي ما انت قلتي يا فراود، الدي فوكالي هي اللي بتحرك لي الحروف الساكنه دي. جميل جميل. نفس الكلام بالنسبه للحرف ده. الحرف ده اسمه د دي في الانجليزي. طب هو بيتنطق ايه؟ د. طيب لو حطينا حرف الايه معاها هتبقى دي. طب لو حطينا حرف الأ هتبقى دا، وهكذا. صعبة؟ قال لك لا والله العظيم سهلة جدا، ده الألماني طلع سهل. طب أنا هسيبك بقى تنطق الكلام ده. تعالى كده أنا خليك تنطق دول، بعد كده نخش على الدي أوملاوت، هنعرف هي ايه وظيفتها بالظبط. طيب احنا هنا قلنا على دي ايه؟ ان الشارع اللي وراه. طيب بعد كده عندي الحرف ده قلنا عليه ايه؟ ده نطقه في الألماني أنا هكتبهولك أهو وأهو. ها انطق. الله ينور عليك. ب، تل، زوبا،
الله ينور. طيب هنا بقى ده سيبه هنجيله. طيب ده هكتب لك برضو النطق بتاعه اهو، انطق كده دي زي جود. طب وهنا قلنا نطقه ايه؟ حرف الايه. ايه يا ماما انت عايزه ايه؟ طيب وده مش محتاج فزلكه، حرف الاف في الانجليزي عادي، انطقوا اف كده بس خلاص عليك نور، صح. طيب وهنا جي. ايه يا فروان احنا في الانجليزي بنقولها جي، لا احنا هنا في الالماني بقى انطقها بالمصري جي، كاني بقول راح وجي، جي. اوكي. طيب عندي هنا الحرف ده بيضحك كتير قوي. ها تعالى كده، ها ها. اوكي قلنا على الحرف ده اسمه ايه؟ اي مع الفوكال هنا، تمام. خليني اعلم لك على الفوكال عشان ايه ما نتلخبطش. ده حرف من حروف الفوكال، وده حرف من حروف الفوكال، وده حرف من حروف الفوكال، وعندنا حرف كمان من حروف الفوكال هنجيله، وهي حرف من حروف الفوكال. دي الحروف الفوكال بتاعتي، تمام. نرجع تاني، قلنا الحرف ده له نطق مختلف نسيبه على جنب دلوقتي. عندي هنا حرف كا اهو، ده شكل النطق بتاعه او كتابة نطقه يعني عامة، كا. طب هنا قالك والله خليه بقى باللون ده، خليه لونه ايه؟ بنفسجي. يلا قالك والله حرف ال L وال M وال N وال O وال P، التلاتة دول او كلهم قصدي نطقهم زي الانجليزي بالظبط، ما فيش فزلكة فيهم ما عدا ده. تعالوا كده، حرف احنا عندنا في الانجليزي مثلا حرف البي وحرف البي، بي تمام. وطبعا البي دي بنطلع فيها هوا كده كأننا بنتف. نفس الحاجة موجودة بالظبط في الألماني، نفس النطق بالظبط، بس هنا احنا قلنا ان دي هتبقى ايه؟ هتبقى ب، صح. طيب ودي بقى يا فراو؟ قال نفس الحاجة، هتبقى زي اختها بي، فهنا بقت ب عادي، هنا بي. طيب هتدرب عليها ازاي يا فراو؟ هتدرب عليها ان انا هجيب ورقة ماشي، وهعمل بي او بي لقيت الهوا ما اتحركتش، يبقى انا نطقت البي دي صح. طيب لو انا قلت بي وطالع هوا مني والورقه اتحركت، يبقى انا نطقت دي صح. اوكي حلو قوي بقى، ماشي. بعد كده عندي الحرف ده، الحرف ده عليه اقوال كتيره جدا يعني في طريقه نطقه. هما بيقولوا عليه ار عادي، فحرف الار ده بيتنطق كده، بيتنطق ار وتحس ان هو مرلور كده لجوه، يعني كأن لسانك دخل لجوه كده شويه، او ار او اغ. بقول حرف الغين فيه كده اغ، تمام. امتى انطقوا ار وامتى انطقوا اغ؟ ده هنتعلمه في الدفتونج والاوسشبراخ في النطق، في طريقه النطق دي ليها قانون، يعني لو لقيت حاجه هتنطق ار، لو ما لقيتش حاجه هتنطق اغ. اوكي. طيب بعد كده عندي ايه؟ عندي الحرف ده، تعالى كده اكتبهولك ثانية. ادي اهو حرف التي وحرف الاي، انطقوا كده تي. الله ينور. صعبة ابدا ولا اي حاجة. طب وهنا قلنا عليها في الحروف الدي املاوت ايه؟ او كاجولو او وهكذا. صعبة الحروف العادية؟ قال لك لا دي فرودي سهلة جدا، مفيش اسهل من. جميل، حلو قوي، زي عشرين. طيب تعال نخش بقى على الحروف اللي هي الملونة بالأصفر دي. قالك والله احنا عندنا هنا في الإنجليزي بنقول على الحرف ده كده اللي أنا بشاور عليه دلوقتي سي، صح. بس أنا هنا عندي في الألماني بقول عليه سي. جميل. طب أنا ليه فرع عملت عليه بالأصفر؟ طب ما هو نطقه شبه النطق الحروف العادية. قالك لا، هو اسمه سي، بس لما باجي انطقه في الكلمات العادية معظم كلماته كلمات أجنبية أصلها إنجليزي، زي كمبيوتر. ما هنا بقول مثلا في الألماني كمبيوتر. طيب
في مثلا كافي، كافي، فمعظم النطق بتاعه بنطقه كا في البداية، ان هو النطق الطبيعي اصلا، هو النطق الاجنبي بتاعه. احنا اصلا في الانجليزي بنقول عليه كافيه برضه عادي، في الفرنش برضه نفس الحاجة. طيب في بقى كلمة واحدة بس بنطق فيها حرف السي ده، زي ايه؟ زي كلمة تسي دي، اللي هي السي دي. هنا بقول ايه؟ تسي دي، تسي دي. تمام؟ فهي هنا كأني بنطقها ايه بقى؟ خدت بالك ان انا قلت تس تس تس، صح؟ اهو تي اس ايه، بس ده اللي يخلفها عن نطق الحروف العادية. هي شبه نطقهم، بس انا هنا حاطه حرف التي كده في البداية. طب ليه ما قلتليش في البداية هنا يا فرا؟ علشان اقول لك ان هي شبهها، بس هنزود هنا حرف التي، فده برضو بيخلفها في النطق. وده كمان اللي بيخلفها في النطق ايه؟ ان معظم كلمات حروفها ما بتتنطقش بحرف التسي اصلا، بتتنطق بحرف تاني اللي هو حرف القا مثلا. اوكي اوكي، طب حلو قوي. ماشي، بعد كده عندي الحرف ده. الحرف ده ليه اسم وليه صوت. اسمه ايه؟ اسمه يط. اسمه ايه؟ اسمه يط. حلو قوي. طيب بنطقه ايه يا فراو؟ بنطقه حرف اليه في الانجليزي. ايه ده؟ ازاي؟ اهو تعالى اديلك مثال. هننزل تحت هنا في كلمة اسمها كلمة ياك. يعني ايه ياك؟ يعني جاكيت. ياك، يا. او لما اجي اقول كلمة ايوه بالالماني او نعم بالالماني اللي هي يا، زي كلمة يس كده، بس هي هنا بالالماني اسمها يا. هل انا قلت جي جي زي الانجليزي؟ قالك لا، انا نطقتها حرف الياء بس كده. هو اسمه الحرف ده اسمه يوت، لكن لما باجي انطقه بنطقه ايه؟ بنطقه يه. تمام تمام. طيب بعد كده عندي الحرف ده، مش احنا كنا بنقول عليه في الانجليزي كيو؟ يا فرو كنا بنقول عليه كيو فعلا. قالك لا، المرة دي هنقول عليه كو. ايه ده؟ اكتبي لي كده يا فرو نطقه اهو. جبتش حاجة من عندي؟ ما جبتش حاجة من عندي اهي. هو ده نطقه كو، كو. جميل جميل، هو نطقه كده. طيب هنا حرف اس عادي جدا، هو هنا في غلطة بس في الجرافيك، لكن هو هنا اس عادي، مش ملهاش اي حاجة. طيب عندي بقى اختلاف بين الحرفين دول، حرف اللي هو الفي في الانجليزي وحرف الدبليو في الانجليزي. هنا في الالماني قال لك احنا هنغيرهم بقى. الحرف ده له اسم وله صوت. اسمه ايه؟ اسمه فاو. ف كأني بنطق حرف الاف، فاو. جميل جميل. طب نطقه بقى بنطقه ازاي؟ بنطقه حرف الاف العادي اللي هو زي ده. ايه ده؟ اديني مثال يا فراو. قالك تحت اهو في مثال اسمه فوجل. يعني ايه فوجل؟ يعني طائر. فوجل. نطقت انا حرف الفي مثلا زي الانجليزي؟ قالك لا يا فراو، ده انت نطقتيها اف. هو ده نطقها. تمام، هنسمع نطقهم كمان شويه. طيب عندي الحرف ده بقى. الحرف ده اسمه في، كأني حاطه الحرف الفي ومعاه حرف الاي، فبقى ايه؟ في. اسمه كده ونطقه كده. ايه يا فراو الكلام الغريب ده؟ يعني الدبليو بنطقها في والفي ذات نفسها بنطقها اف؟ كونسبت الدنيا تشقلب حالها، خالف تعرف. هو ده الالماني. اي حاجه احنا عارفينها في الانجليزي ولا اي لغه تانية هتتشقلب هنا. طيب هنا لا، ده نطقه عادي برضه زي الاس. ماشي. طب ده له اسم وله نطق، ونطقه زي اخينا ده كده، نطقه زي اليوت. ايه ده؟ بنطقه يه برضو. عندك اسمي ياغا، هما بينطقوه كده ياغا، فراو ياغا او فغاو ياغا. تمام. غين كتير انا عارفه، بس هو يعني بينطقوا الحرف ده حرف الياء. طيب اسمه ايه بقى الحرف ده؟ اسمه ابسلون.
سي لون إبسلون. يعني لما اجي انطقه كده كحرف مع الالفابيت اقوله ايه؟ اقول اسمه اللي هو إبسلون. طب ماشي، لو انا مثلا عندي كلمة زي كلمة يارا او كلمة زي كلمة يخت، هنطقها ايه عادي، ياغا يخت عادي جدا، بنطقها ايه؟ بنطقها حرف الياء. جميل جميل. بعد كده عندي الحرف الاخير. الحرف الاخير ده خلينا بس نفضله مكان عشان انا مش لاقي مكان للاسف. ارجو ما كنتش طولت عليكم، بس انا بشرح لكم الحروف، لان وانس ان الحرف قدامك اتشرح بيتنطق ازاي وليه بيتنطق كده، انت هتعرف تنطقه على طول، مش هتبقى محتاج حتى تسمع كل شويه. طيب الحرف ده اسمه ست. كاني كتبت الحرف ده كده تي اس تي، او كتبت كلمة ست عادي بس حطيت قبل حرف السين حرف الت، فبقت ست. ست هو اسمه كده ونطقه كده. نطقه ايه؟ بنطق اول حاجة منها اللي هو التس ده، ت. زي كلمة ايه؟ زي كلمة سوق اللي هو كاتبها هنا اصلا اوريدي. تس سوق. يعني ايه تسوق؟ يعني قطار، قطر. بس كده. صعبة الحروف الألفابيت العادية؟ قال لك لا سهلة جدا. طب ماشي يا فرو، قولي لي بقى ايه دي املاوت دي؟ لان انا لاحظت في الصورة اللي قبل دي كده، عندي قصدي الداس الفابيت، الحروف اهي عادي جدا، وفي 4 حروف يعتبر هما اللي مميزين الألماني اللي انتي قلتي عليهم، من ضمنهم الاملاوت، هي دي املاوت، والحرف اللي هو شبه الفيون كده اللي انا مش عارفة هو ايه. تمام، تعالى اما نشوفه. طيب ايه دي املاوت دي؟ قال لك والله انا هقرا التعريف بتاعه اللي موجود تحت هنا بالالماني وهشرحه لك. جميل جميل. طب ليه يا فرا تقري بالالماني؟ والله عشان ودنك تاخد على الالماني كده وتاخد وتدي معاه. تمام تمام. طيب دي تسفاي بونكت او الاملاوت بونكت، يعني ايه؟ اللي هي التسفاي بونكت اللي هي النقطتين. النقطتين دول بسميهم ايه؟ بسميهم املاوت. طيب دي بتعمل ايه بقى؟ wir ändern den Vokale komplett deutlich aussprechen. يعني ايه؟ يعني النقطتين دول بيغيروا لي نطق ال3 حروف دول. عندي حرف الأ، حرف الأو، وحرف الأو. ماشي؟ قالك والله لو أنا حطيت عليهم نقطتين، النطق بتاعهم اللي أنا لسه قايلة عليه هنا في الأملاوت هيتغير. ايه ده ازاي يعني؟ تعالى اما أقولك. كأني ضفت على حرف الأ حرف الإيه، وكأني ضفت على حرف الأو حرف الإيه برضو، وكأني هنا ضفت على حرف الأو حرف الإيه برضو. ايه ده يعني هيتنطقوا ازاي برضو يا فرا؟ قالك والله ده بدل ما كان هيبقى ايه. تمام. زي كلمة باع، بايه باع. طب هي اللي فيه كده في الاخر، حرف الار في الاخر ما بيتنطقش، وبنطقه كأنه حرف كده او حرف العين كده، يعني عشان ما بيتنطقش فبرفعه. تمام. فبقت باع. باع يعني ايه؟ باع يعني دب. طب حلو قوي. طب واللي بعدها يا فراو؟ قال لك والله تعالى كده، مش احنا بننطق ده او؟ طب واو مع الايه؟ او ايه؟ اه اه اهو او ومع حرف الايه، فكأني بكسر نطق الحرف ده شوية. جميل. حرف الايه ده يعني كأني بالعربي كده عملت كسرة. ماشي ماشي. طيب هنا قلنا هنا عليه ايه؟ قلنا عليه بدل هيبقى ايه. طب وهنا بدل او عادي كده عسولة وجميلة هتبقى اه. كأني عملت كده مثلا اه. جميل جميل. طيب وحرف الاو مع حرف الايه، تعالوا كده نشوفها. او ايه او او. ايه ده يعني؟ ده مثلا كان بيتنطق او يا فراو عادي كاجولو او. طيب لما حطيت عليه الاملاوت بقى عامل ازاي؟ كأني عملت كده او او.
كده، هنضم بقنا وهنكسره سيكا، تمام؟ فهيعمل او هنكسر حتى النطق من عند الحنجرة كده. طيب هتبقى او او او، تمام؟ طيب يلا تاني من اول وجديد. ا بقت ايه؟ بقت ايه ايه. طب وهنا حرف الاو عادي، او بقى هنا لما تحط املاوت بقى ا ا دي بتفكرنا بمين؟ بتفكرنا باخوك الكبير كده لما بيجي يصحى من النوم مقريف ومامته بتقول له قوم يلا عشان تعمل اللي وراك مثلا ولا حاجه، فيقول لا ماما انت عايزه هو ده، هو النطق ده يعني مش محتاجين نعمل اي حاجه تاني. طيب الولاد بينطقوا بالالمان الحمد لله. طيب عندنا هنا حرف الاو او. طيب النطق بتاعه بقى لما هتطلع عليه املاوت بقى ايه؟ بقى ايه ايه. عارفين الناس اللي هم اللي عايشين في جاردن سيتي كده، او الناس اللي هم ايه من كاست المجتمع، ومثلا في حاجه قرفان منها يقول اف، هي نفس الحاجه نفس النطق كده، مش محتاجه تغيري فيها. طيب ايه المثال بقى اللي على الاو املاوت يا فراو؟ عندي اول اول اول، يعني ايه اول؟ يعني زيت اللي هو الاويل. طيب عندي هنا ده حرف الاو املاوت، الاو املاوت عليه مثلا مثال زي über über über، يعني دي حرف جر معناه عبر كذا، او احيانا بتيجي بمعنى فوق كذا، فوق او عبر. ده حرف جر في الالماني. اوكي alles gut يا alles gut، يعني كله تمام كله تمام. طيب. عندي بقى اخر حرف اللي هو ده ايه؟ اللي هو ايه؟ الفيونكة المقلوبة دي، ده اسمه ايه بقى؟ والله قالك اسمه اس ست او تشارفس اس. يعني ايه تشارفس اس؟ يعني اس تقيلة كده، تمام. والله هي بتتكتب كده اهو، كده وكده، ماشي، كأني عملت فيونكة مقلوبة كده اهو، ما كملتهاش حتى. هو ده الاس ست. طب انا مثلا لو انا جايه بكتب في الكيبورد ومش عارفه اكتبه، قالك والله ممكن تعوض عنه عادي بدبل اس، باتنين اس، كأني بعوض عنها. بس مش دايما ينفع، لان في كلمات لازم نكتبها بالتشارفس اس كده، وفي كلمات هنكتبها بالاس اس. دي هنعرف الفرق ما بينها في الحصه الجايه. تمام. قالك والله نطقها عامل ازاي؟ نطقها اس عادي جدا، بس هنتك عليها، هنتك على السين زي ما بيقول. طيب زي ايه بقى؟ عندي زي كلمة شتغاسة، شتغاسة س. تمام. شتغاسة يعني شارع. وزي كلمة جغوس، جغوس دي adjective، يعني adjective معناها كبير، صفة يعني. طيب والكلمة اللي بعدها يا فرو؟ قالك الفوسبال، فوسبال، مش فكرك بحاجة دي؟ فوتبول زي جود، اللي هي ايه؟ كرة القدم. صعبة الحروف؟ سهلة جدا، ولا أسهل ولا أطعم من هيك، ما فيش أسهل منها. طيب أنا هقولها مرة، ثانية واحدة عشان أمسح الشخابيط دي. أنا هقولها مرة وبعد كده هسمعها لكم، ومطلوب منكم كتاسك ما هتعملوه مثلا مع نفسكم، أو الناس اللي هي بتاخد معايا اوريدي كورس هتبعتلي نطقها للحروف دي كلها. طيب انت لو بتذاكر مع نفسك هتعملها ازاي؟ هتعملها انت هتسجل لنفسك نطق الحروف بعد ما تاخد السيشن، ماشي، وبعدها هتسمع الفيديو اللي هسيبه لكم تحت في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو، وتسمع الراجل الهير اللي بيقراه ازاي، ولو زي ما انت قاري يبقى انت كده قاري صح. طب لو مش زي ما انت قاري هترجع تاني تسمع ازاي بيتنطقوا مني ومن الهير اللي هبعته لكم، وترجع تعمل تاني مع نفسك لحد لما تظبط وتنطقها لوحدك. اوكي. طيب يلا بينا هقرا انا بقى الحروف.
A B B C C D D A A F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V X X X هي قصدي X Y Y Z. طيب والأربع حروف بقى اللي بيميزوا اللغة أهم: A umlaut E O umlaut Ö Ü umlaut Ü S Z. وده شرف اس. اوكي، بنطقها ايه؟ س س. اوكي، alles klar alles klar، كله تمام كله تمام. طيب تعالوا نسمع عمو هو بينطقها als das Lied. Was bedeutet das Lied يا فرو؟ عشان معلش انا مش واخد بالي. das Lied يعني اغنية. das Lied بحرف الايه. يعني ايه؟ يعني اغنية. ماشي ماشي. طيب تعالوا نسمع الاغنية بتاعته. A B C D E F G H I J K wunderbar L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Das ist nett. A B C D E F G H I J K wunderbar L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Das ist nett. بس كده. صعبة؟ على فكرة انا كاتبه لكم في الملف ده، هتلاقوه باذن الله تحت في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو برضو الاغنية دي. هي فين؟ اهو ده الفابيت ليد. ماشي، كاتبه لكم هنا A B C D E F G H I J K wunderbar L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Das ist nett. Was bedeutet wunderbar؟ يعني ايه معنى wunderbar ويعني ايه نت بالمرة؟ طيب wunderbar دي اللي هي رائع، رائع جدا، اللي هو واو. تمام. طيب ونت، نت دي adjective برضو معناها لطيف. تمام تمام. هي محطوطة الكلمتين دول يعني ايه وزن وقافية كده عشان اغنية. اوكي اوكي. طيب كده احنا خلصنا الداس الفابيت. ثانية كده، احنا كده خلصنا الداس الفابيت. طيب تعالوا بقى اما ناخد الاوس شبراخه او الديفتونج، الحروف المركبة. بعد كده في الاخر هناخد الكورس شبراخه وده غدا مثل. جميل جميل. طيب يلا بينا. ايه الاوس شبراخه بتاعتي؟ طيب نبدأ مع اول عمود ده. عندي الثلاث حروف دول. مبدئيا كده يعني انا عندي اشكالية مع الحرف ده، مع الثلاث حروف دول والثلاث حروف دول. ده عندنا اسمه
زي الشين الصعبانية كده في نطقه. ليه يا فراو؟ عشان انا كأني بنطق حرف الشين بس انا فاتحة بقي، انا مش ضماه زي ما احنا بننطق الشين العادية. نطق الشين العادية في ال3 حروف دول، الاس والتسي والها، تمام؟ بنطقهم شين عادي، الشين العربي العادية، ش ش كأني بقول لحد ش كده، تمام؟ طيب لو عندي الحرف ده بقى، الحرف ده بطلع له هوا. عارفين الفرق بين البي والبي؟ او نفس الحاجة بقى، كأن الشين العادية دي هي البي العادية اللي مش بطلع لها هوا، والبي دي هي الشين اللي بطلع لها هوا. جميل جميل. طيب بنطق ازاي بقى دي بقى؟ بنطقها اش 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 ش ش، في هوا طالع من بقي، تمام؟ مش عارفين نعملها، هنحط قلم كده بين سنانا، تمام؟ هنحطه بين سنانا وبعد كده نعمل ش ش علشان نخلي عضلة الفك ذات نفسها تتعود على نطق الحرف ده، لأن احنا مش متعودين على نطق الحروف اللي بالألماني، في بعضها حاجات مش عارفينها زي مثلا حروف الأملاوت اللي لسه واخدينها من شوية، فده يفسر ليه أنا قلت لكم على التمرين ده. طيب برضو هنعرف ازاي نفرق، عشان ده تاسك المفروض هتعملوه، ازاي نفرق بين الاس تي ها والايش. ده هنعمله ازاي؟ قالك والله هنجيب نفس الورقة بتاعت البي والبي، تمام؟ هنقوم حاطينها كده على بقنا وننطق ش ش، دي الشين العادية اللي هي الاس تي ها، تمام؟ ما طلعش هوا والورقة ما اتحركتش، يبقى انا كده نطقاها تمام. طيب لو انا بقى عملت الورقة وعملت بقى جيت انطق ده وعملت كده اش اش اش، وفي هوا طالع من بقي وهز الورقة اللي قدامي، يبقى انا كده بنطقها ايه؟ بنطقها صح. تمام تمام. دي التمارين اللي هنعملها مع نفسنا علشان نضمن ان احنا ناطقين صح، لان يعني الشتة بين الاتنين دول لو انا نطقتهم غلط خلاص شكرا، انا بقى بنطق هنا حاجة وبنطق هنا حاجة، تمام تمام. طيب نرجع تاني، لو قلنا دي ثانية كده، تمام. احنا قلنا دي نطقها ايه؟ دي نطقها ايش. جميل جميل. طيب اديني مثال عليهم يا فراو. والله انا مديالك كلمتين عن زي كلمة ليشت. ليشت ده يعني ضوء، يعني نكتبه هنا ضوء. طيب والجيموتلش، جيموتلش يعني مريح، ده ein adjective يعني صفة، تمام؟ معناه ايه؟ معناه مريح، حاجة دي مريحة جدا، زي جيموتلش، مريح قوي، تمام؟ طيب بعد كده عندي الحرف ده، ال3 حروف دول برضو عندي اشكالية مع اختها هنا اللي هو الحرف ده، 3 حروف دول، والاخت دي برضو 3 حروف دول. تعالوا بقى ايه، عشان دي ليهم شرح برضو. عندي اللي تسيها على بعضها اصلا، مش احنا لسه قايلين عليها انها تنطق ايه؟ اللي هي السين اللي تطلعها هوا، صح صح. طيب لو انا حطيت قبلها 3 حروف الفوكال دي اللي هما الحروف المتحركة زي حرف الأ، المفروض أصلا في هنا برضو أهو دي أختهم معاهم برضو، حرف الأ وحرف الأو وحرف الأو وحرف الإيه. جميل جميل. طيب هننطق دول ازاي بقى؟ والدول برضو هننطقها ازاي معايا؟ طيب قالك حرف الايه، ايه الحرف الايه ده يا فراو؟ انا بتكلم على ده، على ده حرف الايه، ركز معايا. حرف الايه مع التسي والها هيتنطق ازاي؟ هيتنطق ايش ايش عادي جدا، تمام؟ زي كلمة ايه؟ زي كلمة ايشت. يعني ايه ايشت؟ يعني حقيقي. ايشت يعني حقيقي، اوكي. طيب او فعلا، ممكن نقول ايشت فعلا، هو ده نفس الحاجة.
طيب انا كده فهمت ان ده بيتنطق ايه، بيتنطق ايش. ايش ايه ايش. ماشي. هنا ايش. ايش بكسر شوية ايش. طيب هنا ايش. ايش. اوكي. طيب طب مع الثلاث حروف دول بقى قال لك والله ابدا ما ينفعش، لازم يتغيروا. ازاي؟ قال لك الاه مع التسي والها بقت اخ. هنسميهم فرقة ايه؟ هنسميهم فرقة 3 اخوات. جميل جميل. schön schön. schön يعني جميل. اوكي. اخ. اخ زي ايه اهو. اخ زي كلمة نخت. was bedeutet نخت؟ يعني ايه نخت؟ يعني ليل. was bedeutet ضخ؟ ضخ يعني سقف، السقف بتاعنا اسمه ضخ. تمام تمام. يبقى نخت اخ نخت ضخ ضخ اخ. تمام اوكي. طيب بعد كده عندي حرف الاو. قال لك والله انا هبقى مختلف عن اختي الاولانيه وهبقى اخ، كاني بقول كلمه كخ. تمام. اخ. اخ زي ايه؟ تعالى هنا اهو، عندي الحرف اللي هو الاو والتسي والها اهو، بقى فوخ. فوخ يعني اسبوع. جميل جميل جدا. طيب وهنا لخ. لخ يعني ثقب، خرم. اخ. فو فخ. لخ اخ. اوكي. واخدين بالكم من نطق الاخ دي؟ اوكي. طيب بعد كده عندي ايه؟ عندي حرف الاو. حرف الاو هنا بقت اوخ، عشان كانت عندي اخ بقت اوخ اهو. طيب اديني في مثال فراو اهو، عندي حرف الاو والتي والها ماشي مع بعضيهم بقت بوخ. بوخ يعني كتاب. وده عندي كلمة تانية اسمها تاشن توخ. تاشن توخ. فاس بدأت تاشن توخ مناديل. تاشن توخ يعني مناديل، هي التيشوز، حتى شبه الكلمة الانجليزي اصلا. طيب احنا هنا ما قلناش المثال اللي هو على الاس والسي والها اللي بنطقهم شين عادي، زي كلمة شاتس. شاتس يعني حبيب او حبيبي. تمام. طيب والدي فش عادي جدا. ايه ده يا راجل بجد؟ اه هي سمك، معناها سمك حتى بتنطق نفس الحاجة بس كتابتها مختلفة. جميل جميل. طيب طب انا بقى لو حطيت قبل حرف الاس تسي ها دول، حطيت قبلهم حرف الت، هتبقى ايه بقى؟ هتبقى تش. تش كان في حاجة وقعت على الارض بقت تش على طول. طيب زي ايه اهو، دي بنطقها تش. ماشي. زي كلمة ايه؟ زي كلمة تشوس. تشوس. تشوس دي معناها اللي هي سلام بالألماني. يعني انا همشي فاقول لحد سلام فبقول له تشوس. اوكي اوكي. طيب بعد كده بقى عندي حرفين كمان بيساوي نطق الإيش. زي ايه؟ زي الحرفين دول، الإي والجي. الإي والجي مع بعض لو جم آخر الجملة am Ende في آخر الكلمة قصدي am Ende Wort بيبقى ايه بقى؟ بيتنطق إيش. طب أنا بقى لو حطيت حرف بعده مثلا غشت، حطيت حرف الايه في الاخر بقت غشتج. غشتج. طب انا لو شلت حرف الايه اللي في الاخر ده هترجع تاني تتنطق ايش، زي سيفان سيش. ماشي. غش تش. اوكي. وهكذا. صعبة؟ قال لك لا سهلة جدا. طيب شايفين حرف الاس تي ها ده؟ انا لو شقلبته وخليته كده، مش احنا عارفين الاس تي ها ده بيتنطق شين عادي زي ما احنا قلنا؟ اه. طب لو خليته تسي ها اس،
على بعضهم كأني بنطق حرف الإكس. CHS بنطق حرف الإكس. أوكي؟ أوكي. طيب اديني مثال يا فراء. قالك والله هو المثال موجود عشان نروح في حتة أهو. الاس تي ها اللي بنطقه ايه؟ اللي بنطقه اكس. عندي زي كلمة فيكسل. فيكسل يعني تغيير او تبديل، يعني ممكن اغير حاجة او ابدل حاجة. طيب ايه الكلمة اللي جنبها برضو؟ قالك اكس. اكس دي يعني ايه؟ يعني محور. محور حاجة. تمام. صعبة لحد هنا؟ قالك لا. طب حلو قوي. في بقى حروف نطقها زي بعض. زي مين؟ عندي الحرف الأ أملاوت مع الأو، والإيه مع الأو. دول بنطقهم إيه؟ دول بنطقهم أوي. بنطقهم إيه يا فراو؟ قولي تاني كده. بنطقهم أوي. هننطقها دي برضو كمان أوي. طب ماشي، عرفنا ان هي تتنطق أوي. اديني مثال بقى. عندي كلمة تغيمة. تغيمة. تغيمة يعني أحلام. طب وبويمة. بويمة يعني أشجار. صعبة؟ قالك لا يا فراد، ده سهل جدا. ده الألماني فعلا طلع مخطش بس وسهل. عيب عليك. طيب هنا الايه مع الاو قلنا بتتنطق ايه؟ بتتنطق اوي. طيب زي ايه؟ زي دويتش اهو. شايفين المقطع اهو؟ دوي اوي. طيب نرجع هنا. شايفين المقطع؟ الايه اوملاوت مع الا قصدي اوملاوت مع الاو اهي. بقت ايه؟ بقت اوي. تغوي. تغويمة. بوي. بويمة. ماشي. طيب هنا الايه مع الاو دوي. دويتش. فغوي. فغويند. دويتش اللي احنا معروفة ألماني. طيب فغويند. فغويند يعني صديق، حتى شبه كلمة فريند بالإنجلش. صعبة؟ قالك لا يا فرادة، طلع سهل قوي الألماني أهو. أمال مصعبينه علينا ليه؟ أنت اللي مصعبه على نفسك. والله هو سهل أقسم بالله. اللي بتكتبه تنطق. طب ماشي. عندي حرف ال A وال E. تمام؟ تمام. وعندي حرف بقى هنخلفهم، هيبقى E و A. ايه ده هنا بدلنا المكان. فعلا بدلنا المكان. طب هنا ننطقه ايه؟ هنا ننطقه اي. كأن حد ضربك وقال وانت قلت اي. اي. ثانية. طب وده برضو يا فرو هيبقى اي؟ لا، قالك ده هيبقى اي. كأني نطقه حرف الاي في الانجليزي مرتين. اي. تمام. طيب زي ايه؟ عندي كلمة زي كلمة لايشت. was bedeutet leicht؟ لايشت adjective معناه خفيف او سهل كده يعني. طب وفايس؟ فايس ده فابن لون. يعني ايه؟ يعني ابيض. شبه كلمة وايت حتى. لون ابيض. طيب بالنسبة بقى لاختها اللي هي اللي عكسها دي، اللي هي تتنطق ايه، هتبقى ايه بقى؟ تبقى بغيف مثلا. بغيف يعني خطاب، رسالة. بغيف. طيب وهنا كغيك. كغيك يعني حرب. جميل. صعب لحد هنا؟ قالك لا. حرف الان جي مع بعضيهم يتنطقوا اونج او نوج. نوج. زي ايه؟ اوردنونج. اوردنونج. was bedeutet اوردنونج يعني ايه؟ يعني ايه كلمة اوردنونج؟ كلمة اوردنونج معناها نظام او ترتيب. نظام او ايه؟ او ترتيب. طيب بعد كده عندي ايه؟ زي كلمة
عندي اللي هو النطق الحرف ده الأ والأو. الأ والأو مع بعضيهم بقت أو. فاكرين لو حطيت على الأ أوملاوت، يعني أ أوملاوت ومعاها أو بقت إيه؟ بقت أوي. تمام. طب لو شلت الأوملاوت بقت أ أو مع بعضيهم بقت أو. طيب زي إيه؟ زي تغاوم. إيه ده؟ دي شبه اللي كانت اللي فاتت دي يا فراو، اللي هي مكتوب عليها تغيمة. ما هي تغيمة دي جمع كلمة تغاوم. يا سبحان الله، لا تخرج قبل أن تقول سبحان الله. تغاوم يعني حلم. طيب وأهو أدي المقطع أهو، تغاوم أو باوم. باوم يعني شجرة. ايه ده؟ نفس الحاجة برضو أنا جمعها بويمة. يعني باوم معناها شجرة. اوكي صعبة؟ لا سهلة جدا. طيب حرف الت والكا مع بعضيهم يتنطقوا كا. زي كلمة ياك يعني جاكيت. ياك يعني جاكيت. طيب مفروض اخر حاجة معايا اللي هو حرف الكو. حرف ده مع بعضيهم يتنطقوا كف. كأني كتبت حرف الكا مع حرف الفي. كف. زي ايه؟ كيفاليتيت. was bedeutet كيفاليتيت يعني جودة، زي كواليتي كده، شبهها حتى جودة. أو كيفاتغات يعني مربع. وانا هنا اقصد على حرف الفي في الانجليزي على فكرة. الكا والفي دي كأني بنطق حرف الفي في الانجليزي. ماشي. او كافي عشان تبقوا فاهمين. اهو كيفاليتيت كيفاتغات كيف اهو كيفاليتيت اهو كيفاتغات. تمام. بعد كده عندي حاجة كمان عايزة اقول عليها، حرف الاس تي وحرف الاس بي. دول ليهم نطق مختلف في 3 اوضاع. هنبدأ الاول مع الاس تي. ماشي. طيب الاس تي امفورت انفانج يعني ايه؟ يعني الاس تي في بداية الكلمة اهو زي كده، اس تي هنا، اس تي هنا، واس تي هنا، واس تي هنا. دي هنطقها ازاي؟ فراو قالك هنطقها زي كلمة قشط، كأني بقول قشطة، بس بدل ما اقول قشطة بقت قشط. زي ايه بقى؟ شتغاسة قلنا معناها ايه؟ معناها شارع. وزي كلمة شتايفل. was bedeutet شتايفل يعني اللي هو الحذاء الطويل، البوت. تمام. وزي كلمة شتول اللي جنبها دي، شتول يعني كرسي. واللي جنبها شتوند اللي هي ساعة كوحدة زمنية، مش الساعة اللي بتتلبس. ماشي. طيب فأنا هنا خدت بالي من ايه؟ خدت بالي ان حرف التسي والهاء بتنطق قشط. شتغاسة، قشط، شتيفل، قشط، شتول، قشط، شتوند، وهكذا. تمام. صعبة؟ قالك لا. طب لو هنا برضو زلبن انفانج دي، هي مكتوبة هنا غلط، هي زلبن كده. زلبن انفانج معناها في وسط الكلمة. لو في الوسط بقى هنطقها ازاي؟ هنطقها برضو قشط. ايه ده؟ اديني مثال يا فراو. اهو بلاي لوحدها وشتفت. بلاي شتفت. طب ليه يا فراو بقى؟ فكرك ليه مثلا ممكن ننطقها في نص الجملة زي قشط، قصدي في نص الكلمة زي القشط؟ علشان انا هنا الكلمة عندي مركبة. الالماني لغة فقيرة في المصطلحات اللغوية بتاعته. فعلشان مثلا يعملوا كلمة جديدة كانوا بيجيبوا كلمة مع كلمة يدمجوهم مع بعض يطلع لنا كلمة جديدة بمعنى جديد. تمام. فقال لك والله دي هنطبق عليها كأني حاطة هنا كلمة لوحدها وكلمة لوحدها. فدي هتتنطق عادي نطقها الطبيعي، ودي هتتنطق عادي نطقها الطبيعي. قال لك بس كده؟ بس كده. تمام. طيب ها، بلاي شتفت. باز bedeutet بلاي شتفت يعني قلم رصاص. قلم ايه؟ قلم رصاص. طيب
بوخشتابه. بوخشتابه يعني ايه؟ بوخشتابه يعني حرف. طيب شتين. خدتوا بالكم؟ شتين. طيب دي معناها ايه؟ ده ein verb. ده verb معناه ايه بقى؟ معناه يفهم او يستوعب. اوكي طيب. بعد كده عندي رقم 3 اس تي ام فورت اند. يعني ايه؟ يعني الاس تي في نهاية الكلمة زي كده اهو. اس تي في الاخر، الاس تي برضو في الاخر، الاس تي برضو في الاخر. هنا الاس تي يعتبر برضو في الاخر، وهنا برضو الاس تي في الاخر، وهنا الاس تي في الاخر. طيب الكلمات دي قالك والله الاس تي لما تبقى في الاخر مش تبقى قشط بقى، تبقى ايه؟ هتبقى است. ايه ده بس كده؟ بس كده، يعني بدل الشين هتبقى اس عادي. طيب قولي لي يا فرو، تبقى فورست. فورست اللي هو السجق. اوكي. طيب وايه تاني؟ انجست. انجست يعني اللي هو قلق او متوتر. طيب ودونست اللي هي اللي جنبها دي، دونست معناها اللي هو ضباب خفيف كده او بخار. طيب بعد كده دينستاج ده يوم، معناه يوم التلات. اوكي خدتوا بالكم؟ دينستاج عشان هنا الكلمة مختلفة. طيب فينستا يعني شباك. طيب بستن دي صيغة تفضيل معناها الأفضل. بستن. خدتوا بالكم انا بنطقها ازاي برضو؟ فينستا اهو. دينستاك وهكذا. صعبة؟ والله العظيم دي سهلة جدا. جميل قوي. طيب نخش بقى على الاس بي عشان نكون كده خلصنا الاوسشبراخ بتاعت النهارده. تمام. اس بي ام فورت انفانج. الاس بي في بداية الكلمة هقول اشب، كأني بقول كلمة اشرب بس شلت الار، شلت حرف الر يعني. اشب. طيب مثال يا فرو، شبيل يعني لعبة. طيب او شبراخ يعني لغة. او شبانيان اللي هي اسبانيا. خدتوا بالكم انا بنطقها ازاي؟ اشب وهكذا. طيب الاس بي ام زيلبن، برضو هنا فيها غلطة. زيلبن انفانج اللي هي يعني ايه؟ في نص الكلمة. في نص الكلمة برضو انطقها اشب. جميل. زي ايه؟ بايشبيل، Absprache. Was bedeutet بايشبيل يعني مثال. بايشبيل يعني ايه؟ يعني مثال. طيب Absprache يعني اتفاق او تنسيق، هو ده الابشبراخ. خدتوا بالكم انا بنطقها ازاي؟ بايشبيل Absprache Sprache وهكذا. تمام حلو قوي. طيب الاس بي in der Mitte des Wortes يعني ايه؟ يعني في وسط الكلمة ذات نفسها. يعني ايه في وسط الكلمة ذات نفسها؟ يعني تحس ان هي ايه؟ منفصلة شوية على حرف البي في النطق. ازاي؟ يعني هتبقى نطقها من الاخر ايه؟ هتبقى نطقها من الاخر اس بي، اسب اهو. اوس بوخبيغن يعني ايه؟ اوس بوخبيغن يعني يجرب، ده فيرب بيجرب او يحاول. تمام. respect واخدين بالكم منفصلوا عن بعض ازاي؟ طيب respect يعني احترام. طيب بعد كده عندي ايه تاني؟ اخر واحدة ترانسبورت يعني ايه؟ يعني وسائل مواصلات.
او مواصلات. خليها في مواصلات بس، مواصلات. صعبة الأوسسبراخة او الدفتونج؟ لا والله يا فراد، طلعت سهلة جدا. حلو قوي. طيب احنا كده خلصنا الداس الفابيت والأوسسبراخة وده دفتونج. طيب بعد كده بقى هنيجي على الكورس Sprache oder Redemittel für den Unterricht. انا كده اطمنت عليك وعرفنا ازاي ننطق الحروف، فنوعا ما هنعرف ننطق الريداميتل والكورس Sprache، مش تبقى جديدة علينا ولا صعبة علينا. تمام. طيب لو انا جيت قلت لك في المحاضرة hören Sie، hören Sie معناها ايه؟ معناها اسمع، اسمع من فضلك، اسمع. مثلا انا جيت اسمعك فيديو او اسمعك اوديو وعايزاك تسمعه، فهقول لك ايه؟ hören Sie bitte، اسمع ده لو سمحت. تمام. طيب بعد كده عندي schreiben Sie. was bedeutet schreiben Sie؟ schreiben Sie يعني اكتب. كلهم صيغ امر وبنحط لهم في الاخر علامه التعجب دي. تمام. طيب بعد كده عندي sprechen Sie. يعني ايه sprechen Sie؟ يعني تكلم او تحدث. بعد كده عندي lesen Sie. lesen Sie يعني اقرأ. lesen Sie يعني ايه؟ يعني اقرأ. بعد كده عندي fragen und antworten Sie. يعني ايه؟ مثلا انت قاعد في وسط المحاضرة عندك سؤال، هتقول مثلا ich habe eine Frage. ich habe eine Frage. فتقولي انا فراو انا عندي سؤال، فاقول لك مثلا fragen Sie bitte، اسأل. تمام. او مثلا انا عايزك تجاوب على حاجة، فهقول لك antworten Sie bitte، جاوب على ده لو سمحت. ففراgen معناه يسأل، وبياخد برضو معاه في الامر الزيدي. antworten معناه يجاوب، برضو بيجي معاه زي، لكن الاتنين مش بقولهم مع بعض. تمام. طيب بعد كده عندي ordnen Sie zu. ordnen Sie zu معناها معناها رتب او وصل، ارتب حاجة او اوصل حاجة، رتب او وصل كذا. جميل. طيب واللي بعدها kreuzen Sie an. kreuzen Sie an يعني هو ايه؟ علم علامة صح او غلط. تمام. او اختار، زي تشوز كده، اختار. بالمناسبة اصلا علامة الاختيار مثلا في الكتب في الالماني مثلا زي منشن او سبيكتروم او ايا يكن، يعني مثلا تبقى علامة الاكس كده، ان انا ببقى مختارة ده، مش معنى كده ان هي كلمة غلط يعني. اوكي. طيب بعد كده عندي ergänzen Sie. ergänzen Sie يعني ايه؟ يعني يكمل، اكمل كذا. في مثلا عندي حاجة عايزة اكملها في الاسئلة فبكملها. تمام. markieren Sie. markieren Sie يعني ايه؟ يعني علم على الكلمة، زي مثلا لما احط هنا ماركر، بعلم بالقلم الماركر على الكلمة، هو ده الماركيرن زي. اوكي. طيب بعد كده عندي präsentieren Sie. präsentieren Sie اللي هو يعني بيعمل عرض برزنتيشن يعني. تمام. بعد كده عندي الجملتين دول، ممكن اقول لكم لو معايا مثلا 2، فهقول معايا 2 بياخدوا كورس arbeiten Sie zu zweit. zweit دي بالمناسبة جاية من كلمة zwei كرقم معناه 2. تمام. فعايزة اقول هو ايه؟ اشتغلوا 2. اوكي. mit ihre Nachbarin. Nachbarin يعني ايه؟ اللي هي الشريكة دي، واحدة مثلا صاحبتك وقاعدة معاها او واحدة او واحد وواحدة، فهيتشاركوا مع بعض في المشروع. oder ihren Nachbarn. Nachbarn بقى اللي هو الشريك، يعني ده المذكر وده المؤنث. تمام. طيب arbeiten Sie zu viert يعني ايه؟ يعني اشتغلوا مثلا 4 in eine Gruppe von 4 Personen يعني في جروب في 4 اشخاص. تمام. ده المعنى بتاعها يعني، ده البداية بتاع اللي هي arbeiten Sie zu viert. صعبة؟
الكورس Sprache oder damit vor den Unterricht. لا يا فرو، طلعت سهلة جدا. لو عدنا الفيديو ده مثلا كذا مرة هنعرف نذاكره ونعرف الحاجات دي ونتعود عليها. وانتوا قاعدين كده مع نفسكوا اللهم صل على حضرة النبي، تتدربوا على حاجة زي كده قدام المراية مثلا. تمام. طيب ايه بقى التاسكس اللي عليكم؟ احنا كده خلاص das ist ألف وهايتا. احنا كده خلصنا الجزء الاولاني من الداس الفابيت، قصدي من الدي جروندلاجن، من الاساسيات. تمام. فالتاسكات اللي عليكم، الحاجات اللي انا ذكرتها في الفيديو، في حاجات انا ذكرتها في الفيديو تاسكات، من ضمنها برضو ان انا عايز تاسك اوديو كده انتوا هتسجلوه بنطق الحروف الالماني وبالاغنيه. يعني هتعملوا ريكورد بيبقى فيه نطق الحروف لوحدها، ماشي، وبعد كده ريكورد تاني نطق الحروف كأغنية، الأغنية اللي احنا قلناها اللي هي مثلا A B C D E F G H I J K wunderbar، هي دي. تمام. هتلاقوا كل حاجة في الديسكريبشن بوكس، الملفات اللي احنا اشتغلنا منها النهاردة دي ودي وكل حاجة، كل حاجة هتلاقوها في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو بإذن الله، والفيديو اللي احنا شفناه النهاردة. تمام. فداس ist alles für heute. اشوفكم ان شاء الله في السيشن الجايه. اوكي، alles klar. Tschüss.